صحيح الواحد حب يدخل بكري شوية اليوم باش يعاون اصحابه، mais الله غالب لعبنا كورة اليوم ما جاش الربح، ما جاش حتى ال nul، ما يسالش، ان شاء الله مرة اخرى نعوضوا ان شاء الله. نحكيو على دخولك في المجموعة، في التربص، في المعسكر، شكون اقرب لك للملاعبيه؟ عادي جدا. فما برشا اولاد باهين، الكلهم باهين الحقيقه، الكل دخلوني في الجو معهم. صحيح اول convocation، mais اعتبار الثانية ولا الثالثة ولا تقول عايشه معهم، معناها عادي يدخلوك في الجو الاولاد، وجو باهي على الاخر لهنا. اليوم كنا نجموا نعملوا مثير ضد المروك. جاتنا فرص ما ماركيناش، الله غالب هكا هيك الكره ساعات تحب ساعات تعكس، mais ان شاء الله نتعلموا، ما يسالش الخسارة باهيه ساعات ونتعلموا على قدام، مش برشا نقاط لازم نصلحوهم ان شاء الله. يعطيك الصحة.